والله ايش سوينا اليوم؟ لمه كلش حلوه، فطرنا كله سويه. اكيد يعني واحدة من الشغلات اللي احنا متعودين عليها العراقيين والمسلمين بشكل عام بانه بالافطار نلتم، وهذه السفرة اللي هي سفره الخير والبركة ان شاء الله ننجمع عليها، واكيد يعني الله يرزق الجميع ان شاء الله على هذه السفره، وان شاء الله ماكو احد صايم يبقى جوعان بدون هالنعم الموجوده. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنم، أرضى مولاه بما التزم، طوبى لل نسوي له mention، هذا حساب مال سلطان السامراي، هذا mention يسوي برنامج جديد. بدنا نشتغل على فيديوهات على الصفحه، فطبوا ادعموني احسن. لا لا تدز هذا. طلع الاكل ما يفيدكم، تعال يا يمي. اللحم مال وصفه جديده. اللحم مال وصفة جديدة باكر حيجون. نرتب وياهم لو طيارة لو شوف شلون نسوي لنا شحنه لان out of stock. ماكو ولا حبه؟ ماكو ولا حبه عندهم tenderloin. لا، اريد short ribs نفس النوعية اللي قلت لك عليها. وعندك اكو brand ثاني.